صديقي، هو انت اتخلقت ليه؟ هات مخك وتعالى. ناس كتير بتسأل ايه الهدف من وجودي، وربنا رد بنفسه على السؤال ده: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. يعني انت يا صديقي مخلوق لهدف واضح، وهو العبادة. بس خلي بالك، العبادة هنا يا صديقي مش عبارة عن سجود وصيام بس. العبادة انك تعيش لله، تفكر لله، وتشتغل لله، وكل حاجة تعملها لله. وعشان كده لما واحد سأل النبي صلى الله عليه وسلم وقال له: يا رسول الله، دلني على عمل يحبني الله ويحبني الناس. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال له: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. ازهد في الدنيا يحبك الله، يعني خفف تعلقك بالدنيا، ما تخليش قلبك متعلق بالمال ولا بالمناصب. وازهد فيما عند الناس يحبك الناس، يعني ما تطمعش في اللي في ايد الناس، لا تبص لمالهم ولا للمناصب بتاعتهم، وما تنتظرش منهم عطايا او مجاملات. معظم الناس دلوقتي يا صديقي بتدور على الشهرة والمال والعربيات، وكل ده هيروح منك في لحظة. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. انسحب يا صديقي من سباق الوهم وادخل في سباق الحقيقة. تابعني عشان يوصل لك كل جديد. كان معاك الفاتح، ده طرف الخيط، والبكرة كلها هناك.